شباب، شحوالكم؟ اخباركم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اليوم وياكم حلقة جديدة وراح نبدي server جديد اسمه، شنو ال server؟ اسمه يوميات واحد عراقي كرافت. يوميات واحد عراقي كرافت. ما عاد سويت server فقلت راح اسويه. اولا هاي مكاننا مو خوش مكان، حصلنا اكل. شباب، يريد يتابعني على تويتش راح تلقونه باول تعليق اسم القناة. شاهدوني كله ب8 وب2 ابث. فلما بالبداية لازم نطلع من هاي المكان، ما راح يساعدنا نلقى خرفان او دمام او قرية، ما ادري وش راح نلقى خرفان. يلا طلعنا تقريبا، طلعنا طلعنا طلعنا، ما ابغى نمشي، راح نطلع. فهذا ال server جديد وراح نكمل وراح نسوي فقط 30، نشوف وين وصلنا بهاي 30 حلقة، هل راح نقدر نقتل التنين ام لا؟ انا ما يعني تقريبا جديد على اللعبة، تقريبا مو تقريبا، قبل سنة لعبتها مسحتها، فتقريبا جديد، تقريبا مو جديد جديد والله. يعني اعرف للعبة، اعرف شنو crafting table، فرن، اعرف كل الادوات، netherite، diamond، iron، ذهب، gold. هو ال gold يعني ذهب، ماكو فرق. البغبغاء مو يتربى ب seed لو ببيت بغبغاء؟ ما ادري. المهم ناخذ خشب حاليا. كل حلقة راح تكون 10 دقايق. 5 كافي على ما أتوقع، 5 نجيب 5. أنا دورنا لو قرية لو خرفان، بسرعة يلا go go. بس أنا ياكل البغبغاء؟ شباب اكتبولي بالتعليقات، هو لو ياكل ال seed لو غيروه بالتحديث الجديد؟ ما أدري شلون، جوز غير أو التحديث الجديد. شباب لازم نسوي إنجازات. تعال خلنا نصنع. أنا راد لنا خشب، ناخذ لنا، لا ولك خشب، crafting table وستيكات. نحط هاي، نفتحها، يراد لنا بس pickaxe، بس 2 كافي. يلا قبل ندمر أدوات حجر ونجي. هنا هنا هاي تصعد لي فوق، فوها هاي هنا البيكاكسات هنا. يلا أدوات حجر. يلا من نفس ما قلت لكم شباب، اللي يحب يشاهدنا على تويتش، أنا كل يوم بس حط على الإشعارات، أنا كل ما أبث تطلع لك. هاي زهرة، تعال خلينا كل ما أبث فعل الجرس، كل ما أبث أنا وأنت تدخل. أنا شباب جاي أعاني بتويتش، ما جاي أقدر أحصل مشاهدات. إن شاء الله بوجودكم راح نقدر نوصل مشاهدات عالية إن شاء الله بحيل الله. نريد شنو السالفة؟ ها شنو بالتحديث الجديد؟ شطي هاي شطي شطي. متابعين مصطفى جيم اوفر، حطوا like، حطوا اشتراك. متابعين ماينكرافت الاعزاء، متابعيني خصوصا. اريد اغير مكان. شنو هاي الاشجار البامبو هاي الدنيا؟ راح اصير الدنيا الليل، وانا حاطها على ال normal، يعني وسط، يعني الصعوبة، فيعني جزء صعبة راح تصير، فلازم نلقى خرفان بأي حل. خرفان لازم نلقى. صارت 5 دقايق، راح ندور خرفان، واذا صارت الدنيا الليل اويلي رسبنا. شنو هاي يا عمي؟ سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. احنا ما تعال تعال، يلا. سبحان الله، سبحان الله. يعني نلف ناخذ طبعا صوفايا. يلا يلا، انا بدي نفرش وننام. يلا هاب شباب، ماشي. هاي سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. هاي ليش طلعوني؟ شباب، راح ادخل ونرجع لكم وادور صوفاية وننام ودور قرية ونجيكم. شباب، هنا صنعنا سفينة، صنعنا ادوات، اخذنا اكل واخذنا فرن، وهنا نغادر نروح ندور قرية وهم نرجع لكم. like، اشتراك، لا تنسون، اهم شي. ترى جاي اتعب على مقاطعي، وان شاء الله سلسلة رهيبة قادمة اليكم، سلسلة رهيبة، سلسلة اهل البيت. تعرفون شنو يعني؟ شباب، يعني قصة الامام علي نسويها كل قصة 4 حلقات، كل قصة 4 حلقات، كل قصة 4 حلقات. إذا قصة الإمام علي كان من البداية إلى النهاية 4 حلقات، الحلقة 10 دقائق. شباب، اليوتيوب ما يمنعونا أكثر من 15 دقيقة، ما نقدر نسوي. bye، نعود لكم قادمين. شباب، واخيرا لقيتها، لقيت قرية. عبرت هذا البحر كله هذا، شوف جيت منه بعيد، يعني تقريبا بالربع ساعة وانا امشي، يلا وصلت. لقينا هاي القرية، بيها كل شيء تقريبا. كبيرة شباب، كبيرة كبيرة، مو يعني هينة شباب، كبيرة من كبيرة. ويعني بدتها، أنا أتوقع عيشتنا هنا بعد راح نعيش. امارات العب بيها، العب فيها. بسم تفاح، بقي لهم شوية، بقي لهم شوية. أنا ما أدري راح تاجر، ما عنده فلوس. يوم راح ننام هنا يوم هذا الحجي. هيك شباب، اتوقع هنا مقرنا راح يكون، اتوقع، بس يجوز في المستقبل راح يتغير. هنا يعني في الاغلب مقرنا. تعال، يعطينا نحاس، زين، نحاس، نحاس نصنع بيه خاتم مال زواج. احنا ما نريد نتزوج، احنا عبثين. او عليه الزوج يقولون عليه نفس اخوه ذاك. يعني شباب، وايد شغلات، قرية كبيرة. هذا الشي، هذا شي هنا وصلنا، هنا، ها هنا، هنا درجة اصعد. Okay، احنا لازم نصعد. Okay، صالحهم وش علينا. المهم هذا مقر، صفت غراضنا. هاي يا فرن، اكو صندوق عم نصنع. ليش نروح نبوق؟ حرام. اختارينا هذا مقرنا وبس. والله هاي صندوق، خلي بيه غراضنا. تعال، نحتاجه. تعال، روح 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 روح. شباب، راح نسوي لنا مزرعة بسيطة لطيفة عفيفة. فيردنا أداة مزرعة. انت 6 تريد خشب، انت. انت ستة، انت بتة، انت كتة، هو هو. انت ستة، انت بتة، انت كتة. ايش ردت اصنع؟ اداة المحراثة. انا بدي نزرع بيها رقي رقي رقي. شو نسوي؟ نجيب هاي نحطها هنا، يطلع لنا من هاي، هاي ناخذ لنا من يمها، هو كله. يو كله يعني، يو كله. خلنا ناخذ نحط الغراض اللي نحتاجها. روح روح روح. عندنا مكان اتوقع هنا شباب، يا ازرع على قدنا، لطيفة خفيفة، انما احنا ما عندنا. احنا ما عندنا مي حاليا، ما عندنا. اسوي مزرعة بنص المي، يقولون عم ذكاء. بداية رادنا ديرت ديرت، عندنا dirt هواية. احنا ديرت شكل القرية فنروح، لان هي مقرنا بعد يصير خرج شكلها. احنا ما فتشنا كل الصناديق، يعني نحطها بين قوسين. هو يزرعها مستقبل. يلا شباب، اتوقع هاي كافي. والله هاي زين. يلا اسمها كافي. احنا على غراضنا، هسه شنو يرادلنا؟ بس نزرع. وين مقرنا؟ هذا هم ما عندنا، مو هذا ويتمان، هذا مو مكاننا اصلا. بيتنا وين؟ مزارع بيه. نقول احنا وين نريد نحط القرية؟ تعال اوقف، وين بيتنا؟ ها هناك. على ما اتوقع، على ما اتوقع، على ما اتوقع. وين؟ مو هذا، لا ولا بهذا الشارع اصلا. هناك هناك، هذا هذا هنا بيتنا. مو هو؟ وجيت انا اول شي هو. تعال خلينا نشوفه. نروح 4 بالزايد، 3، هاي الرابعة. هسه شنو نبدأ نحرس؟ 1، 2، 3، 4. ما كافي، نقوسها 6 يعني. أولك يا تعال هيك مش في السالفة بعد. ننام، يلا خلينا ننام شباب. خلاص خلينا نشوف شنو هو. راح نوقف، راح اكملها واجي اشوفكم. ها كملنا هاي المزرعة وفي مالنا، ان شاء الله نكبر مزارعنا، وان شاء الله فيديو جديد وراح نكبر مزارعنا اكبر باكبر. ولا تنسون ال like والاشتراك، وراح تلقون اسم قناتي على تويتش جوا باول تعليق. وثيم.